September we met, I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were impressed, couldn't leave me alone. Text me every time that you pick up the phone. سيادنا السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في فيديو جديده والفيديو الاولى ديالنا في القناه. معنا اليوم إحسان مختاري étudiante en psychomotricité en 3e année. مرحبا بك. الله يخليك، شكرا. احسان ان شاء الله اليوم غادي تعرفكم على لا بسيكوموتريسيتي، شنو هي، فين كيخدموا وداكشي كامل اللي يقدر يطيح لكم في بالكم. احسان بداي لينا شنو هي لا بسيكوموتريسيتي. دونك لا بسيكوموتريسيتي نبداوها من سميتها، هي مكونه من جوج بسيكوموتريسيتي. لا بسيكو كتجمع لنا ليطا بسيشيك ديال لتر اومان، فيها لي زيماجيناسيون ديالو، ليطا بسيشيك، لي كونيسيون ديالو، اي حاجه كتعلق بالنفسيه ديالو. من بعد كاين موتريسيتي اللي كتعني لنا الحركه، اللي كتجمع لنا لي موفمون، لي كورديناسيون ديالو، لو تونوس، مرخي، مزيار، معتدل، لي بوستور ديالو، كيفاش كيجلس، كيفاش كيوقف، ولا مارش ديالو ايتترا. مزيان، شي تري انتريسون هادشي. وبالنسبه ان بسيكوموتريسيان شنو فين كيخدم، شنو لي تروبل اللي كيشوف؟ بون لو بسيكوموتريسيان في الاول اون جينيرال هو شنو كيشوف لاتر اومان اون جلوب، عنده واحد لو روغار جلوبال، كياخدو ماشي مثلا عنده واحد لو بروبليم في شي حاجه مثلا ان ديسليكتيك، ماشي غادي يمشي يخدم معاه لا ليكتور نيشان، نو غادي يخدم معاه دي كونسيبت دو باز اللي عندنا في لا بسيكوموتريسيتي. باغ اكزومبل لا لاتيراليزاسيون غيخدم معاه لورغانيزاسيون تومبورو سباسيال، لا ستركتوراسيون سباسيال غيخدم معاه لا ميموار دو ترافاي، لا توبوغرافي كوربوريل يخدم معاه حتى لو شيما كوربوريل. كيف ما بغيت نقول لك انه لي تروبل اللي كنخدموا معاهم اي تروبل بسيكوموتور، يعني اي واحد عنده ان بروبليم في شي كونسيبت اللي كنحسبوهم حنايا بحال شيما كوربوريل، عنده بروبليم في لو طون، في ليسباس، في لو ريتم، في لا كورديناسيون ديناميك جينيرال ديالو، في ليكيبمون موتور، في لا غرافوموتريسيتي، وكاين بزاف ديال الحوايج. من بين لي تروبل اللي كناخذوهم كاين لوتيزم، كاين لي تريزومي، كاين لي زونفون، ولا اي واحد كان يعني ما نحددوش لاج ديال الواحد، لي افوغل، لي سور، لي سوردوي، لي تي دي ا ولا اش، كاين بزاف، يعني ماشي محدد لي زونديكابي، لي بولي هانديكابي. وبالنسبه بحال دابا الى شي حد مشى عند ان بسيكوموتريسيان، شنو اول حاجه البسيكوموتريسيان كيدير معاه؟ اول حاجه بوغ ان باسون اللي هيجي بوغ ان سويفي بسيكوموتور خص يكون عنده واحد لا بريسكريبسيون ميديكال، كتكون من ان ميدسان سوا جينيراليست، بيدياتر، جيرياتر، جينيرالمون بسيكياتر، بيدو بسيكياتر، هو اللي كيصيفط داك لا بيرسون، وكنديروا لها في الاول ان انتروتيان كنتعرفوا على لا بيرسون، الا كنبوزيو بزاف ديال لي كيسيون باش نعرفوا ليستوار ديالها، ونديروا لي ليزون ما بين شنو عنده، المشكل اللي عنده، ما بين حياته. مور لونتروتيان كندوزو لو بيلون. لو بيلون فيه دو بارتي ستاتيك و بارتي ديناميك. من مور ما كندوزو لو بيلون اللي هو عباره عن بزاف ديال لي تيست، كنخلصوا لواحد النتيجه. ديك النتيجه هي اللي كتبين لنا لي بوين فور و لي بوين فيبل ديال لا بيرسون. من بعد هي اللي كتمكننا اننا ليلابوراسيون ديال لو بروجي ثيرابيوتيك، نعرفوا علاش غنركزوا، علاش غنخدموا معاه، سيتو. هادشي فاش تبارك الله. والا بحال دابا شي حد كان محتاج بسيكوموتريسيان، فين غيمشي، فين غيلقى البسيكوموتريسيان؟ لي بسيكوموتريسيان كاين بزاف ديال البلايص، عندنا لي سونتر اوسبيتاليي، كاين في البيدياتري، في النيوناتولوجي، كاين في بسيكاتري، بيدوبسيكاتري، لي زوبيتو سبيسياليتي، كاين في لي ميزون دو روتريت، كاين في لي زيكول لي ماتيرنيل، لي سونتر دو رييدوكاسيون فونكسيونيل، يعني بزاف ديال البلايص. واسوسياسيون بيان سور اللي هما لي سونتر سبيسياليزي متخصصين في كل حاله. مزيان. وبالنسبه اللي بغى يقرا لا بسيكوموتريسيتي فين يمشي، شنو لا بروسيدور؟ لا بروسيدور كيخرج لو كونكور ديال اسبيت، داك لو كونكور انت كتعمر لوبسيون اللي باغيها، اللي باغي تقراها، ماشي كله كيكون في السيت اللي هما معروفين.
من بعد منين كيديروا الانتقاء ديالهم غالبا لو سوي المهم هو فاريابل ماشي ديما محدد ولكن ديما كيكون تقريبا اكثر من 13. ملي كيعيطوا لك كتجي كدوز ان كونكور فيه اس في تي وفرونسي دو زيبروف. من بعد ما كتقبل في ليكري كتجي دوز ان نور. صافي هذه هي لو كونكور كيفاش كيدوز. مزيان. ومورا داك لوغال كتبدا القرايه ديالك. كتبدا القرايه وكتبدا 3 سنين ديال لا فورماسيون. هاد 3 سنين لا فورماسيون كنبداو في العام الاولى في لو اس 1 كيكون عندنا ان ترون كومون كنقراو فيه بزاف ديال الحوايج مع دي زوطخ اوبسيون بحال مثلا لاناتومي البيولوجي سيلولار لا كومونيكاسيون ليتيك l'informatique le système national de santé l'économie de santé وبزاف ديال الحوايج. من بعد من مور ما كيدوز كنوصلوا لاس 2 عاد كتبدا لا سبيسياليتي كنوليو متخصصين في ديك الحاجه اللي حنايا قررنا اننا نقراوها هي لا بسيكوموتريسيتي. في الحاله ديالي كنبداو كنقراو كلشي كل ما كيتعلق بلا بسيكوموتريسيتي من لونفون من لو نوريسون حتى لا بيرسون زاجي لا بيرسون اجي دونك كنبداو كنقراو بسيكولوجي كلينيك اي حاجه عندها علاقه بلا بسيكوموتريسيتي. كنقراو في لا دوزيام اني لا نوروفيزيولوجي لا بيدياتري لا جيرياتري كيكونوا بزاف ديال لي تي بي في لا فورماسيون بزاف ديال لي ستاج. في لا تروازيام اني كنقراو لا بسيكياتري و المهم ديما كيكونوا دي مودول كيكملوا بعضياتهم في لا بسيكوموتريسيتي كيكونوا بزاف ديال الحوايج اللي شي مرات كيكونوا باش نوجدوا لو بي اف او ديالنا بحال ميثودولوجي دو ريشيرش ليبيديميولوجي لي ستاتيستيك هكا يعني داكشي ماشي ممل داكشي فاني كل مره وكتبدلوا حاجه جديده. مزيان. وفي لي تي بي شنو لي تي بي اللي كديروا؟ لي تي بي اللي كنديروا كنتوجدوا في هاد لا فورماسيون اننا ناخذوا ان شارج لي باسيون كنعرفوا شنو لا سيونس كيفاش كدار حيت لا سيونس لا بسيكوموتريسيتي ماشي شي حاجه اللي فهمتي اللي مكادريه بزاف. عندنا لو كادر الكبير اللي هو ان ايفي لو كور دو لا سيونس و لو روتور او كالم ليفي بحال باش كنوجدوا لو باسيون الخدمه معانا. لو كور دو لا سيونس كنديروا فيها دي اكتيفيتي كيف ما بغي على حسب لو بوزوان ديال لا بيرسون. في لو روتور او كالم كنوجدوه باش يخرج من لا سيونس ديال لا بسيكوموتريسيتي. دونك غالبا لي تي بي كيكونوا دي سيونس كنوجدوهم مع لي بروف ديالنا كيوريونا شنو خصنا نديرو شنو ما خصناش نديرو مع لي جون. مزيان. حيت على ما سمعت قالوا لي كديروا حتى اليوغا تياتر لا دانس. كنقراو يوغا في لا دوزيام اني قرينا لا ريلاكساسيون بلي تيب ديالها حيتاش داخله حتى هي في الخدمه ديالنا كنديروا دي سيونس ديال هكا يوغا ريلاكساسيون. و لو تياتر هي سو ميدياسيون في لا بسيكوموتريسيتي بحال لا دانس بحال لو ريتم بحال لو بزاف ديال لي ميدياسيون. زوين عندكم هاد لا بسيكوموتريسيتي. مزيان. وبحال دابا انا خديت لو ديبلوم ديال بسيكوموتريسيان فين يمكن لي نخدم؟ واش كاين ان كونكور افير واش غير نمشيو غيصيفطوني هما شنو؟ بون عندنا بزاف ديال الطرق اللي يمكن نسلكوها مور ما كناخذوا ديبلوم ديالنا من ليسبيس اللي هي لانستيتوت دو سيونس انفيرميير اي تكنيك دو سونتي. اسبيس اللي كتاخذ منها لو ديبلوم كاين ان كونكور ديال الوزاره ديال الصحه كيخرج داك لو كونكور كيكونوا كل مره طالبين واحد العدد كدوز ان كونكور اللي في الاول فيه دو بارتي كومون اللي هي لا سونتي بوبليك وكاين بارتي اللي من بعد سبيسياليتي. مثلا انا في حالتي ندوز لا بسيكوموتريسيتي. كاين طريق الاخر اللي يمكن نسلكو هو ديال البريفي. كاين بزاف ديال لي شوا الواحد يختارهم بحال مثلا لي كلينيك يقدر يخدم في لي اسوسياسيون يقدر يخدم في كابيني يفتح الكابيني ديالو راسو ويقدر يخدم ا دوميسيل. ومن بعد من غير الخدمه اللي بغى يكمل قرايته كاين لوبورتونيتي بيان سور كاين ماستر اللي هنايا في لي سبيتس ديال ماستر بيداغوجيك وكاين دي ماستر بحال نوروسيونس كاين ماستر ديال سونتي بوبليك وكاين دي زوطخ زعما اكسي لو سي جي باغ اكزومبل. ومن غير القرايه على برا هذاك القرايه لترونجي بروسيدور اخرى. داكوغ. ميرسي بوكو مادموزيل احسان على عطيتينا من وقتك وعلى هاد المعلومات الشيقه اللي ان شاء الله اللي غادي تفيد المشاهدين. ميرسي بوكو. المهم الا بغيتوا تعرفوا مزيد من المعلومات غادي نخلي الانستغرام ديالها في لابار دانفو
وسيروا سولوها. وما تنساوش ديروا جيم وسبسكرايب وبارطاجيوها مع عائلاتكم. باي ميرسي، باي. باي باي.